تبون وش داك لتوانسة؟ كنت تشرك لنا في فمك مع الجزائريين. حنا au moins عندنا الصبر و la patience، رانا نستحملوا فيك حتى وين ربي يهديك، يا اما تروح يا اما حنا اللي ننفضوك و نيطويوك. بصح توصل لتوانسه، واش دخلك فيهم؟ واش دخلك في السيادة الوطنية التونسيه؟ هم حرين، هم حرين. دار discours البارح مع الصحافة الجزائرية وقال لهم الارهاب اللي حابين يخربوا تونس رايح نطيح عليهم الخيمة باباهم. شنو هذا ال langage هذايا؟ سلك في ال langage médiocre اللي راك دير فيه، on dirait ماكش président، وتزيد تهدر معاهم هكذا توانسه. واش دخلك فيهم؟ وواش تقصد بالارهاب؟ est-ce que المعارضة التونسية اللي راهي حابة تطيح بالنظام قيس سعيد هم الارهاب عندك؟ هما ما يخلوكش تمادى معاهم. او البارح داروا كامل توانسة les vidéos عليك وراهم طايحين عليك، d'accord؟ كنت توسخ فينا للبلدان للحكومات، دركا وليت رحت للشعب. شعبك déjà راهو مقنوط منك لهنا، دركا راك تزيد عدوان واحد اخرين اللي هما الشعب التونسي. واش راك حاب يا تبون؟ واش راك حاب؟ ها السيادة الوطنية، جزائر مداري ما تدخلش روحها في السيادة الوطنية تاع الشعوب. هاي ليك دركا ندير لكم خوتي فيديو تاع امرأة تونسية ردت عليك رد قاسي وعندها الحق في اللي قالته. تونس ماهيش ولاية من ولايات الجزائر وعندها سيادتها، والشعب التونسي حر انه يغير النظام في بلاده. الشعب التونسي ماشي انت اللي تجي توريله الحرية، هو كبر عليها ولا توعيه. الشعب التونسي واعي وما تقدرش تحشيها له كيما بوصبع تاعنا اللي مازالوا يصفق وراقد. الشعب التونسي c'est autre chose، d'accord؟ Alors خلونا نشوفوا هذا الفيديو تاع المرأة، نعاودوا نولوا. فيطلع لي تبون مرة أخرى ويعاود يعفس علينا وعلى السيادة الوطنية ويقول لي مس تونس باش خيمة والديه. شوك المنطق باش تتدخل، وين تتدخل انت؟ وني هذا تونس في الارهاب، شكون عمل هنا الارهاب؟ مش انتوما الارهاب، مش انت عملتوه انتوما كبراناتكم شنقريحه يا اخي. الارهاب مش جاي من عندكم. شكون قاوموا الارهاب؟ قاومتوه انتوما، مش قاوموا الجيش متاعنا والحرس متاعنا ودفع شهداء. جاي انت تحكي من الفوق اللي هدد، من انت؟ يهدونا ولا مش مدخلك؟ شكونك انت يا تبون؟ الارهاب جاي من عندكم، الاغتيال جاي من عندكم، على قول فوزي بن مرات الله يرحمه. اول كتيبة عملت عمليات هي كتيبة عقبه بن نافع، اميرها لقمان ابو صخر الجزائري، وامنه موجود يقول لكم قديش من خليه قو فيها جزيريه. انت يا عم عملتونا الارهاب وجاي توا تتزايد علينا وتقول باش تحمينا. تحميناش، عنا جيشنا وعنا حرسنا وعنا امنا. معناتها تحب تقول تونس ولاية، تحب ترجعها ولاية جزائرية وهي بيدها جزائر ولاية فرنسية. كي تحبها تونس رجعونا اراضينا، تراه رجعونا البيران نتاع النفط نتاعنا، رجعونا ثرواتنا اللي عطتها لكم فرنسا. مو قد فهمتوا مع بورقيبة كي نعاونوكم في الاستقلال ترجعونا ارضنا، اش عملتوا له؟ قصيتوا عليه الضوء، قال كنا كليمه صبحنا ظليمه. شفتوا الرد؟ عجبك الرد دركا؟ Alors توانسة يقولوا لك ما تتشوكرش علينا يا تبون، راك وليت شيكور علينا احنا يا ديكتاتوري على الجزائريين، ودركا راك حب تولي ديكتاتور على توانسة. كالمي الفرفارة تاعك، كالمي الفرفارة تاعك، parce que ما عندك ما دخلك في هذا الشعب هذايا. الشعب التونسي باذن الله راح يحرر بلاده. من الديكتاتورية تاع قيس سعيد، وبإذن الله هذا الشيء هذايا اللي راح يحرك الجزائريين ويطيحوا بنظامك انت والمنظومة البائسة، وتتحرر الجزائر ويتحرر الشعب الجزائري من الفساد تاعكم ومن الديكتاتورية تاعكم، ويخرجوا ولاد الشعب من السجون اللي راهم مسجونين ظلما. خوتي توانسة، ربي يعاونكم في نضالكم وربي يوفقكم ان شاء الله تجيبوا الحرية ليكم. اما انتم يا جزائريين فكل شيء راهي في يديكم، d'accord؟ كل شيء راه في يديكم. اذا راكم حابين الحرية لازم عليكم تتحركوا كيما توانسة، ولازم الجزائر تولي ليد شعبها، d'accord؟ لازم الجزائر تولي ليد شعبها اللي هو راح يبنيها على ديمقراطية وعلى دولة قانون وحريات، ويخرجوا كامل ولاد الشعب من السجون. على بالنا très très bien باللي la panique راهي قتلتكم انت يا تبون وقيس سعيد، وراكو تترعدوا تترعدوا parce que مهما ما عندكم دراهم ولا الجيش راهم وراكم، بصح كي يدور عليكم الشعب الجيش ما راحش يقعد معاكم، لازم ياخذ ال côté تاع الشعب. في 2019 on a raté la révolution، خطفتوها منا، بصح درك نتمنى انه الجيش ما يديرش نفس الغلطة ويرجع ال pouvoir ليد الشعب باش نبنيو جزائر حقيقية، جزائر ديمقراطية، جزائر عدالة وحريات. هكذا يتبناو البلدان، ماشي بالقمع، ماشي بالسجن، ماشي بالفساد والسرقة. ربي يوفق جميع مظلوم. تحياتي للأحرار والحرات.